السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي يوميات كريمة with كوكي. رجعت لكم بفيديو جديد لطاولة رمضان. طاولة عاشر يوم من شهر رمضان المبارك. كنت درت البوراك في ال four، دجاج والروز في ال four. بالنسبة للروز كنت نقعته في الماء لمدة ربع ساعة، وبعدها صفيته من الماء وقليته مع الزبدة في مقلة، ومن بعد كنت حضرت المرقة وحدها نتاع الزيتون في الكيكوطة، ومن بعدها ضفت عليها هذاك الروز اللي كان مقلي محمر. وسط المرقة حتى شرب هذاك الماء ودرته في ال four، دهنته بشوية زبدة من الفوق مع الدجاج، وهذيك هي شي ربع ساعة في ال four باش تحمر لي من الفوق وتجمر. هذه الطاولة 17 لشهر رمضان. هذه محاجب بالديول. الحشوة عبارة عن مطيش وبصل كما الحشوة تاع المحاجب، frites omelette عادي. هنا كنت درت الكرم محشي في ال four ودرت فيه الفرماج من الفوق، الفرماج الشرائح. بالنسبة لحشوة الكرم كان فيه الروز والثوم والجزر المبشور المقلي وبعض البهار.